عليكم خوتي المشاهدين والمشاهدات داخل الوطن وخارج الوطن. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين الوليدات؟ كي دايره العائله ديالكم؟ ايوا خوتي، هادشي قدر الله، ربي سبحانه وتعالى هو اللي نزل هادشي، قادر يهزو. ودابا خوتي كنطلبوا سيدي ربي الناس كلشي اللي راها تشوف فيا وراها تسمع يلتزموا الدار ديالهم، ما يخرجوش. الا بغاو يخرجوا، الا كانت الخرجه ضروريه، خصهم يمشيو يجيبوا شي حاجه لوليداتهم يتسوقوا، ولا يمشيو شي حاجه، شي واحد مريض اورجون ولا شي حاجه عنده ديك الورقه ديالو يخرجها، اللي دايرين المسؤولين يهز ديك الورقه ديالو ويخرج غير بوحدو ويمشي يقضي الشغل ديالو، يقضي داكشي لاش مشى ويرجع بحالو لدارو. لحقاش اخوتي هادشي راه ولا يخلع، هادشي اخوتي راه كتر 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 بزاف، ماشي ويتزايد. هانتوما تشوفوا غير من البارح اليوم هيا 13 الحاله اللي تزات، والاكثريه في هاد السيمانه هاد السيمانه اللي رحنا فيها راه كثر بزاف. هاد الشيء نطلبوا سيدي ربي يعفو علينا وعلى جميع المسلمين وعلى جميع العالم. ودابا خوتي الله يهدي هاد الناس اللي كيخرجوا بزاف، الله يهديهم. راه المسؤولين المساكين دايرين مجهودهم معاهم، راه الاطباء دايرين مجهودهم، القوى المساعده، الدرك الملكي، كل شيء راه خارج، كلشي كيضلوا الجاره ومساكن معاهم في الزناقي، ولا شفنا شي فيديوهات الا كيجريو معاهم الجرا بالجرا، كيجريو معاهم من موراهم. الله يهديهم هاد الناس، راه الصالح ديالهم هاد الشيء، راه الصالح ديالهم. راه الا ما بقاوش في ديورهم والتزموا ديورهم وقعدوا، راه هاد المرض راه ما غاديش يوقف، غادي يبقى ينتشر من واحد لواحد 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 حتى كلشي الله يسر الناس كلشي سمر. وهانتوما تشوفوا شحال الموتى اللي وصلنا، وشوفوا شحال ديال الناس اللي مرض. ودابا كنطلبوا الله يجازي بعدا هاد الناس، بعدا نشكروهم جازل الشكر. هاد الناس اللي راهم واقفين مساكن مع الناس، سامحين في ولادهم وسامحين في ديورهم وكل شيء، والتعب والجوع، مساكين يمكن الى ولاتو وقاعدين مساكن يجاهدوا. هذا راه جهاد كيديروه. الله يجعل سيدي ربي يثبت الاعمال ديالهم، الله يجازيهم، نطلبوا لهم الشكر. واللي عجبني في شي مدينه ما عقلتش شكون هي، واحد الفيديو الناس يضربوهم بالورد ويشكروهم من اتساع من السراجم، راه يستاهلوا هاد الناس الشكر. وسيدنا الله ينصرو، راه داير مجهوده حتى هو، الله ينصرو. ودابا الناس كنطلبوا من الناس يلتزموا ديورهم ويلتزموا بالنظافه ديالهم وديال ولادهم، الله يهديهم. ودابا خوتي جيتكم انا على حسب واحد المشروب، بغيت نوريه لكم، بغيت نقدمه لكم واحد المشروب مجرب. راني الا ما جربتوش ما نقدرش نعطيه الحاجه اللي نعطيها، راني خصني نجربها عاد كنعطيها، وتكون عندي فيها تجربه عاد كنعطيها. هذا المشروب شفتو في مراكش في الحلقه ديال جامع الفنا، وشتهم تما صحت جامع الفنا، وشتهم تما واحد دايرين اتصال النحاس وكيعطيو هذا المشروب للناس، كيبيعوه في الكيسان، كيعطيو للناس، كيشريو يديو عليهم الناس كيسان، ودايرين منه حتى سلو وكياكلوه الناس. مشينا في البرد، الناس كلشي كيشربوه كياكلوه سخون، جربناه سخون مخير، ما تحسش واخا تخرج في البرد ما تحسش بالبرد، يعني كيدفي الداس ديال الواحد. وهذا المرض هذا كورونا هذا اللي كيقولوا عليه، قال فاش كيعيش في النيف ويعيش في الحلق وفي الرئه. وشكون اللي كيقضي عليه؟ كيقضي عليه حتى الحاجه السخونه. والاكثريه هاد العقاقير هادو بنادم راه متبع الدواء، والاطباء والمسؤولين راه متبعين الدواء، راهم كيقلبوا على الدواء. نطلبوا سيدي ربي ان شاء الله يلقاو هذا الدواء ديال هذا الفيروس هذا. ولكن هذا المشروب ماشي شي حاجه اللي تضر، ولا راها مجربه وكتجي حتى في المروزيه، وتجي كان اللي يديرها حتى في الحريره، يعني عقاقير سخونه زينين. ولكن بالنسبه للي صحيح ما يكونش فيه لا طونسيون، لحقاش هذا الدواء سخون بزاف، واللي عنده لا طونسيون ما خصوش يكثر فيه. الا شرب واحد ربع كاس ولا شي في الليل ولا صافي، ما يقدرش يشرب فيه بزاف اكثر من داك ربع كاس، ولا باش ما يشربش كاس ولا يقول هاد الدواء راه مزيان ويبقى غير يشربو. اي واحد ما يبقاش غير يقول هاد الدواء راه مزيان يبقى غير يشرب بلا قياس. هما عقاقير بحال
الاعشاب وبحال العطور اللي العطريه اللي عندنا وصافي. ما يعني كتنداروا في المروزيه وكيتنداروا في الاخر في حريره ويتنداروا ما يضروش. ودابا الواحد خصو يشربهم الا دارهم يشربهم، ولكن يديرهم بحذر، يعرف كيفاش يخدمهم. ودابا خوتي ها هما نقدمهم لكم. ها هما هادي حبه الهيل، ها هي خوتي قربي الزله. هادي حبه الهيل، ها نتوما دايره بحال الزريعه، بحال الزريعه اللي كناكلو نتاع الزريعه ديال الكحله، ديك الزريعه ديال القرع نتاع نوار الشمس. هادي حبه الهيل. هادي باديانه، كان اللي يقول لها باديانه، كان اللي يقول لها النجمه. هذا خدنجان. هادي بسبيسه، ها هي هادي بسبيسه. هادي القرفه، قرفه كلشي راه يعرفها. وهذا بزار. هذا عود النوار، كان اللي يقول له القرنفل. هذا سكينجبير. وهادي الكوزه الغليظه، ها هي راني نقص منها، راني درت بعدا هذا المشروب نقصت منها شويه. وكاينه واحد الكوزه رقيقه، دابا ما صلاحليش نجيبها مع هاد الحاله اللي راه نايضه وداكشي، ما لاقليش نمشي باش نجيبها نمشي للمدينه نجيبها وداكشي، حنا نسكنوا بعاد شويه على المدينه. وكاينه الكبابه وجاده، راه كاع يعرفوا وجاده، حقاش انا راني في وجاده يعرفوا هاد الكبابه، راه هذا مكركبه وكحله، هي على حال قد الحمصه، قد الدرايه هكاك. هادو ما عنديش ما درتهمش، هادو جوج، البسيبيسه والكبابه. ولكن ماشي مشكل، حتى لا ما حضروش ماشي ضروري هاد الاعشاب كلهم يحضروا. المهم هاد الاعشاب راه مفيده. ودابا خوتي نوريكم المقدار اللي غادي ديروا. ها نتوما بحال دابا هادي باديانه، تقدو ديروا 3 د الحبات، ولا هادو ديروا عاوتاني واحد الكميشه غير هكا، غير صغيره، غير اللي يهزوا صباعك. ها نتوما واحد كاع 10 ولا 11 الحبه. هادو عاوتاني خدنجان، هاني ندير لكم كلشي هنا باش تفهموا. ها نتوما هادي بسبيسه، ها هي. وهادي قرفه، القرفه دير واحد 3 د العواد، ولا باش نعطيوكم شويه الحلاوه لهاد الاعشاب هادو شويه بحال اللي حارين. القرفه كدير شويه د الحلاوه فيهم، خص الواحد يكثر شويه القرفه. ها هما البزار عاوتاني ديروا غير واحد شويه، عاوتاني غير اللي هزوا لك دوك 2 صباع هكا، هزوا بيدكم باش تعرفوا واش كديروا، ما تكثروش الحرور بزاف. عود النوار عاوتاني ما تكثروش فيه، ديروا هكا داكشي اللي هزوا لكم صبيعاتكم. وعاوتاني سكينجبير، تهزوا واحد شويه راس المعلقه. وهذه الكوزه ما تكثروش فيها خوتي لحقاش كتدوخ بزاف حتى هي، غتقلعوا غير واحد شويش، واحد الطريف تقول على قد حبه الدرايه، قد الحبه ديال الذره، تقلعوا شويش من هاد الكوزه وديروه. وتزيدوا لا عندكم الكوزه دقيقه شويه عاوتاني غير بين صباعكم. الكبابات ديروا عاوتاني واحد 3 د الحبات ولا 4، وكديروهم اخوتي في واحد الكاسرونه د الماء، كتهرمشوهم بعدا بشويه في المهراز ولا في الطحانه، غير شويه دقدقوهم، اللي بغى يخليهم هكاك ما يطحنهمش، دقوهم شويه وديروهم في كاسرونه د الماء. ديروهم في كاسرونه د الماء، تخويو عليهم اطرو ديال الماء، وتخليوهم يطبخوا تقريبا ديك 10 دقائق ولا. وديروهم في قرعه ديال الماء الزاج، ديروهم في الزاج، قرعه نتاع الزاج، وديروهم في الثلاجه عندكم. فوق ما جيتو تنعسوا شربوا كاس ديال اللي صحيح يشرب داك الكويس الصغير ديال نتاع الكاس ديال هذا المشروب هذا. واللي هو عيان يدير ربع كاس ولا ما يكثرش، اللي عنده لا طونسيون كتطلع بزاف يشرب واحد ربع كاس، ويداوموا واحد 3 الليالي ولا 4. راه خوتي اقسم بالله الا جربناه الا رواح بعدا كيتهز عليك الا كنت مريض بالرواح ولا. والحلاقم الا بقيت تشربو عاوتاني كتحس الحلاقم شويه لاباس. والصدر الا كانت الكحه، راه خوتي هذا المشروب مزيانين للظهر، مزيان للركابين، يعني البرد مزيانين. وهذا الشيء اخوتي اللي جيت نقول لكم، وربي سبحانه وتعالى. وتبع الواحد الدواء ديالو، انا ما كنقول لكمش هذا راه هو الدواء، ولا الواحد يتبع الدواء ديالو
اللي عاطيه الطبيب. الا كان تبع لواحد شي دواء ولا شي تبع الدواء ديالو. هذا غير كيعاون على حساب البرد وعلى حساب هاد لي ميكروب لي فيروس وداكشي، وسخونين على حساب الظهر وعلى حساب الركابي وعلى حساب هادو مزيانين. هادو اخوتي انا كنستعملهم دائما في داري. انا دايره عمليه على الظهر وعندي رجل مريضه والحمد لله، درت عمليه كبيره على ظهري، كان عندي السياتيك، ولكن الحمد لله حنا بكري طلعنا على هادشي. الاعشاب كنتبعوه كنديروا الدواء، ولكن كاين الاعشاب في الاعشاب وخصك المقادير. ماشي يقول بنادم غير الاعشاب وينوض يشد ويخلط ويشرب، لا، راه داكشي اخوتي بالمقادير. خص الواحد يدير غير واحد القدر صغير. ودابا غنوريكم هاد العشبه هادي. ها هي اخوتي، ها نتوما، ها هي دي اخوتي، ها نتوما. ما تضركم، ما دير لكم حتى حاجه، ما تخافوش منها. دواء تبارك الله مجرب بالتجريب، وما تخافوش. وراه في ساعه جامع الفنا راه كيبيعوه تما، راه كيدايرين سطوله طاسان ديال النحاس وكيبيعوه وكيشريوه الناس. كيعطيك كاس كيبيعوا لك، كتخلص ديك 40 دورو ولا 50 دورو 100 دورو، كيعطوك عاود واحد السلم مصوب حتى هو بهذا الاعشاب بعدا كيديروه فيه. وكنكونوا كنمشيو في الشتا، الا مشينا في الشتا والله الا كنكونوا سخونين ما نحسوش بالبرد. والكمال على صيد ربي، طلبوا صيد ربي شافينا ويشافيكم جميعا. وبغيت نوريكم واحد الماء عاوتاني. ها نتوما اخوتي، هذا غرف ديال الماء، ها نتوما تشوفوا اشنو دايره فيه. ها نتوما اخوتي نبين لكم، نوري لكم هاد الماء عاوتاني شنو فيه. ها نتوما، هادي شبكه، هاد الكاس مشري هكا. شو هاد الشبكه اللي فيه باش تعرفوا. انا دائما كنتبع هادشي ديال الاعشاب، ودائما الحمد لله كنشربهم، وراني في عمري 66 عام ونحمد الله ونشكره. واخا كيجي المرض ربي كيصيفط الشفاء. هادي اخوتي، هاد الشبكه هادي كتكون هنا في هاد الغراف، هادي لاصقه في المغطى وكتحل. شنو دايره هنايا؟ دايره هنا القرنفل، عود النوار. اللي ما عرفش القرنفل يعني عود النوار، ودايره ورقه سيدنا موسى، ودايره نص حامضه، ها هما هنايا، ودايرهم في هاد الكاس ديال الماء. ها نتوما كاس ديال الماء بارد، كاس الماء وكنشربوا منه اخوتي. حاطه هذا هو الشراب ديالنا، الماء منين نعطشوا كنشربوا هذا الماء. هذه المده هذه كلها اللي كاين هذا المرض كنشربوا هذا الماء. هو الماء ديالنا، كناكلوا ونشربوا هذا الماء، والحمد لله نحمد الله ونشكروه راه حنا لاباس. والله كاخوتي وراه كثير مازال كثير حوايج اللي غادي نعطيكم، راه بزاف حوايج غادي نعطيكم على هادشي ديال الاعشاب وعلى هادشي ديالها. والاعشاب اخوتي راهم اللي ما عرف لهمش نوصيكم. بحال واحد السيده قالت الحرمل، شاده طبسه الحرمل وكتقول للناس ما عرفاش من المهم ما بغيناش نذكروا القناه ديالها، ودافعه معلقه ديال كبيره ديال الحرمل النص فيها وكتقول لهم الناس شربوه راه مزيان. اخوتي ديروا الحذر، راه هاد الاعشاب اللي مشى كثر فيهم وما عرفش القانون ديالهم وشرب واحد القدر اللي هو كبير بزاف، اللي اكثر من القياس، راه يضر راسو. وبسلامه اخوتي، وديروا اللايك والمشاركه، وشكرا، والله يعفينا ويعفيكم.